اللهم لك الحمد كله وبك آمنا ولك أسلمنا وعليك توكلنا وبك خاصمنا أن تغفر لنا ما قدمنا وما أخرنا وما أعلنا وما أسررنا. أنت المقدم وأنت المؤخر وأنت على كل شيء قدير. اللهم لك الحمد كله ولك الشكر كله وإليك يرجع الأمر كله. فأنت أهل تعبد وأنت أهل أن تحمد. اللهم إليك يرجع الأمر كله. اللهم إليك يرجع الأمر كله. اللهم لك الحمد أنت نور السماوات والأرض ومن فيهن ولك الحمد أنت قيم السماوات والأرض ومن فيهن ولك الحمد أنت ملء السماوات والأرض ومن فيهن ولك الحمد أنت فاطر السماوات والأرض ومن فيهن ولك الحمد يا خالق الحب والنوى. وتعز من تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير بيدك الخير بيدك الخير. إنك على كل شيء قدير. اللهم لك الحمد إنك أنت السميع الدعاء. اللهم لك الحمد إنك أنت السميع الدعاء. يا سميع الدعاء يا مجيب الدعوات. لك الحمد يا الله لك الحمد يا نور السماوات والأرض. لك الحمد أنت حي قيوم لا تأخذك سنة ولا نوم. يا حي يا قيوم يا إلهنا ويا مولانا ويا سيدنا. عز جارك وجل ثناؤك وتقدست أسماؤك ولا إله غيرك ولا إله غيرك. اللهم لك الحمد. اللهم إنا نسألك باسمك الأعظم أنك أنت الله لا إله إلا أنت. أنت أحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. يا حنان يا منان يا حنان يا منان يا ذا المن والعطاء يا ذا المن والعطاء. قولك الحق وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداعي إذا دعان. فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي ولعلهم يرشدون. إلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم. اللهم يا رب لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك كما ينبغي لجلال وجهك كما ينبغي لجلال وجهك ولعظيم سلطانك ولعظيم سلطانك.
ولعظيم سلطانك. اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا واصرف عنا شر ما قضيت، إنك تقضي ولا يقضى عليك، إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت، تباركت ربنا وتعاليت. نستغفرك اللهم من كل ذنب ونتوب إليك، نستغفرك اللهم من كل ذنب ونتوب إليك، نستغفرك اللهم من كل ذنب ونتوب إليك. اللهم إنا نعوذ بك برضاك من سخطك، وبمعافاتك من عقوبتك، وبك منك لا نحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك، يا ذا الجلال والإكرام، يا ذا الجلال والإكرام، يا ذا الجلال والإكرام، يا ربنا ويا خالقنا ويا مالكنا ويا سيدنا ويا رازقنا ويا رازقنا، يا مولانا يا مولانا يا مولانا يا مولانا، أنت ولينا في الدنيا والآخرة، توفنا مسلما وألحقنا بالصالحين. اللهم إنا نعوذ بك من زوال نعمتك، اللهم إنا نعوذ بك من زوال نعمتك وتحول عافيتك وفجاءة نقمتك وجميع سخطك برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر لنا وللمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات، وألف بين قلوبهم، وأصلح ذات بينهم، وأصلح ذات بينهم، وانصرهم على عدوك وعدوهم. اللهم لعن الكفرة الذين يصدون عن سبيلك ويكذبون رسلك ويقاتلون أولياءك. اللهم خالف بين كلمتهم وزلزل أقدامهم وشدد شملهم وفرق جمعهم وفرق بنيانهم ودمر ديارهم ومزق أجسامهم وقتل شبانهم ورمل نساءهم، وأنزل بهم بأسك الذي لا ترده عن القوم المجرمين. اللهم احصهم عددا واقتلهم بددا ولا تغادر منهم أحدا. اللهم انصر الإسلام والمسلمين، اللهم انصر الإسلام والمسلمين، اللهم انصر الجهاد والمجاهدين، اللهم انصر الإسلام والمسلمين في كل مكان. اللهم انصر الإسلام والمسلمين في كل مكان. اللهم انصر إخواننا المظلومين في فلسطين، اللهم انصر إخواننا المسلمين في فلسطين، اللهم انصر إخواننا
إخواننا المظلومين في كشمير. اللهم انصر إخواننا المظلومين في كل مكان. اللهم انصرهم نصرا عزيزا، وافتح لهم فتحا مبينا، وافتح لهم فتحا قريبا. اللهم انصرهم نصرا مؤزرا، وافتح لهم فتحا مبينا. اللهم انصر إخواننا المجاهدين الذين يجاهدون في سبيلك في كل مكان. اللهم ثبت أقدامهم وسدد رميهم وأنزل السكينة عليهم وأثابهم فتحا قريبا وافتح لهم فتحا مبينا. اللهم ثبت قلوبهم وسدد رميهم واحفظهم بما تحفظ به عبادك الصالحين. اللهم نج إخواننا من سجن الكفار واخرج منهم آمنين سالمين غانمين فاتحين يا رب العالمين. اللهم احفظ قادة المجاهدين بما تحفظ به عبادك الصالحين. اللهم أنت القوي ونحن الضعفاء. اللهم أنت القوي ونحن الضعفاء. اللهم أنت الغني ونحن الفقراء إليك. اللهم إنا نحن الفقراء إليك، نشكو إليك ضعف قوتنا وقلة حيلتنا وهواننا على الناس. يا أرحم الراحمين، يا أكرم الأكرمين، يا أجود الأجودين، يا أجود الأجودين، يا أجود الأجودين. اللهم لا تحرمنا من جودك ومن فضلك ومن كرمك في شهر رمضان وبعد رمضان، في شهر رمضان وبعد رمضان. اللهم أكرمنا ولا تهنا، وأعزنا ولا تضلنا، وزدنا ولا تنقصنا، وآثرنا ولا تؤثر علينا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا. اللهم لا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. اللهم لا تقتلنا بغضبك ولا تهلكنا بعذابك، ولا تهلكنا بعذابك، ولا تهلكنا بعذابك، وعافنا قبل ذلك، وعافنا قبل ذلك يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين. ارحم على أحوالنا ولا تنظر إلى سوء أعمالنا. يا أرحم الراحمين، ارحم على أحوالنا ولا تنظر إلى سوء أعمالنا، ولا تنظر إلى سوء
أعمالنا. اللهم اجعل القرآن لربيع قلوبنا ونور صدورنا وذهاب غمومنا وهمومنا. اللهم اشف صدورنا بالقرآن. اللهم زين أخلاقنا بالقرآن وأدخلنا الجنة بالقرآن. اللهم اشف جسودنا بالقرآن. اللهم اجعل القرآن شفيعا لنا في يوم القيامة. اللهم اجعل القرآن شفيعا لنا في قبورنا وفي يوم القيامة برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اخلص قلوبنا بالقرآن. اللهم اخلص قلوبنا واستر عيوبنا وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم استر عوراتنا وآمن روعاتنا. اللهم استر عوراتنا وآمن روعاتنا. اللهم ألهمنا رشدنا وأعذنا من شرور أنفسنا اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها. أنت وليها ومولاها. اللهم بارك لنا فيما أعطيتنا ولا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم يا مصرف القلوب صرف قلوبنا على طاعتك. اللهم يا مصرف القلوب صرف قلوبنا على طاعتك برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم نور قلوبنا بالقرآن ونور وجوهنا بالقرآن برحمتك يا رحيم يا رحمن. اللهم إنا نسألك فعل الخيرات وترك المنكرات وحب المساكين. اللهم إنا نسألك حبك وحب من يحبك والعمل الذي يقربنا إلى حبك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من النار. اللهم إنا نعوذ بك من النار. وأدخلنا الجنة مع الأبرار. اللهم إنا نسألك الجنة الفردوس. اللهم إنا نسألك الجنة الفردوس. اللهم إنا نسألك الجنة الفردوس. اللهم إنا نسألك الجنة الفردوس وما قرب إليها من قول وعمل ونعوذ بك من النار.
وما قرب إليها من قول وعمل. اللهم طهر قلوبنا من النفاق وأعمالنا من الرياء وأعمالنا من الرياء وأعمالنا من الرياء وألسنتنا من الكذب وأعيننا من الخيانة. إنك تعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين. اللهم يا دافع البلاء والوباء ادفع البلاء والوباء عنا وعن مواشينا. اللهم أنت حي قيوم لا تأخذك سنة ولا نوم، لا تخزنا يوم يبعثون. يا خالق السماوات والأرض، يا مالك السماوات والأرض، يا رب المستضعفين، يا رب المسلمين، يا رب المجاهدين. اللهم اغفر لنا وارحمنا وأنت خير الراحمين. يا حي يا الله، يا قيوم يا الله، يا مالك يا الله، يا رازق يا الله، يا مجيد يا الله، يا رحيم يا الله، يا كريم يا الله، يا ماجد يا الله، يا حليم يا الله، يا عليم يا الله، يا بديع يا الله، يا غني يا الله، يا مغني يا الله، يا مقسط يا الله، يا جامع يا الله، يا سلام يا الله، يا ودود يا الله، يا رحيم يا الله، يا قدوس يا الله، يا جبار يا الله، يا واحد يا الله، يا أول يا الله، يا آخر يا الله، يا سلام يا الله، يا متكبر يا الله، يا الله، يا الله، يا الله، يا الله. اللهم إنا نسألك بأسمائك الحسنى وصفاتك العلى أن تعتق رقابنا من النار، أن تعتق رقابنا من النار. اللهم اعتق رقابنا ورقاب آبائنا ورقاب والدينا ورقاب أمهاتنا ورقاب ذرياتنا ورقاب أصحابنا ورقاب إخواننا ورقاب مشايخنا ورقاب علمائنا ورقاب إخواننا من النار. اللهم إنا نسألك في هذه الليلة الشريفة في شهر رمضان أن تغفر لنا وارحمنا وأنت خير الراحمين يا أرحم الراحمين. اللهم إنك عفو كريم، اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا، تحب العفو فاعف عنا. عفوك يا رحيم، عفوك، عفوك يا ودود، عفوك، عفوك يا مجيد، عفوك، عفوك يا رحمن، عفوك، عفوك يا معز، عفوك، عفوك يا غني، عفوك، عفوك يا ودود، عفوك، عفوك يا رحمن، عفوك، عفوك
عفوك يا رحمن الدنيا عفوك، عفوك يا رحمن الآخرة عفوك. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. اللهم اغفر لنا ولوالدينا، اللهم اغفر لنا ولوالدينا، اللهم اغفر لنا ولوالدينا. رب ارحمهما كما ربياني صغيرا، رب ارحمهما كما رب ارحمهما. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولأساتذتنا وللمؤمنين والمؤمنات. اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم وأكرم نزلهم ووسع مدخلهم واغسلهم بالماء والثلج والبرد ونقهم من الخطايا كما نقيت الثوب الأبيض من الدنس. اللهم أبدله دارا خيرا من داره وأهلا خيرا من أهله وزوجا خيرا من زوجه وأدخلهم في جنات النعيم. اللهم ألبسهم لباس الجنة وأفرش لهم فراش الجنة ونوّر قبورهم ووسع قبورهم وألحقهم بالصالحين وألحقهم بالنبيين والشهداء والصالحين. اللهم ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا، ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا، ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واعف عنا واغفر لنا وارحمنا. أنت مولانا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. ربنا لا تجعلنا فتنة للقوم الظالمين ونجنا برحمتك من القوم الكافرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وقنا عذاب القبر وقنا عذاب الحشر وقنا عذاب الميزان. ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا آمنا بما أنزلت واتبعنا الرسول فاكتبنا مع الشاهدين. ربنا إننا آمنا فاغفر لنا وارحمنا وأنت خير الراحمين. ربنا إننا آمنا فاغفر لنا وارحمنا وأنت خير الراحمين. ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين وانصرنا على القوم اليهود والنصارى والكفار أجمعين. ربنا لا تجعلنا فتنة للذين كفروا واغفر لنا. ربنا إنك أنت العزيز الحكيم. ربنا إنك من تدخل النار فقد أخزيته ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا إنك من تدخل النار فقد أخزيته وما للظالمين من أنصار. ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا
عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار وألحقنا بالصالحين. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. ربنا إنك أنت أرحم الراحمين. ربنا إنك على كل شيء قدير. اللهم إنا نسألك إيمانا كاملا ويقينا صادقا وتوبة نصوحة قبل الموت وراحة عند الموت ولا تعذبنا بعد الموت. اللهم إنا نسألك الفوز والجنة والنجاة من النار. اللهم اشفنا واشف أمهاتنا واشف ذرياتنا واشف مشايخنا وعلمائنا وإخواننا وأصحابنا. ربنا إننا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولأمهاتنا ولذرياتنا ولإخواننا ولعلمائنا ومشايخنا برحمتك يا رحيم يا كريم يا مجيد يا حليم يا رحيم يا كريم يا قابض يا رحمن يا باسط يا رحيم. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا ومتعنا الله بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا أبدا ما أحييتنا واجعله الوارث منا ولا تجعل مصيبتنا في ديننا واجعل الجنة هي دارنا وقرارنا ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. اللهم ألبسنا لباس الصحة والعافية. اللهم ارزقنا حسن الخاتمة. اللهم إنا نسألك حسن الخاتمة برحمتك يا أرحم الراحمين. رب ما أحلمت رب ما أعلمت رب ما أرحمت رب غفور رب شكور رب تواب. اللهم إنا نسألك الجنة الفردوس وما قرب إليها من قول وعمل. اللهم أنت الله لا إله إلا أنت أحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم. لا إله إلا الله الحليم الكريم. سبحان الله رب العرش العظيم. أسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والغنيمة من كل بر والسلامة من كل إثم. لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته ولا هما إلا فرجته ولا هما إلا فرجته ولا مريضا إلا شفيته ولا مريضا إلا شفيته ولا مبتلا إلا عافيته ولا دينا إلا قضيته ولا حاجة هي لك رضا إلا قضيتها يا أرحم الراحمين.
واجعلنا من أهل الجنة في هذه الليلة الشريفة في شهر رمضان. اللهم تقبل توبتنا، اللهم تقبل توبتنا واغسل حوبتنا، واغسل حوبتنا، واغسل حوبتنا. اللهم اغفر لنا ذنوبنا ونقنا من الخطايا كما نقيت الثوب الأبيض من الدنس. اللهم طهر قلوبنا من النفاق وأعمالنا من الرياح، واجعلنا من الفائزين، واجعلنا من الشاكرين، واجعلنا من القانتين، واجعلنا من الراكعين، واجعلنا من الساجدين، واجعلنا مقيمين الصلاة وآتينا الزكاة. اللهم ارفع درجاتنا وكفر عنا سيئاتنا برحمتك يا رحمن يا رحيم. اللهم أنت ربنا ونحن عبادك، اللهم أنت ربنا ونحن عبادك، فاغفر لنا ذنوبنا، فاغفر لنا ذنوبنا واجعلنا من أهل الجنة والحقنا بالصالحين. اللهم ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. ربنا أوزعنا أن نشكر نعمتك التي أنعمت علينا وعلى والدينا وأن نعمل صالحا ترضاه، وادخلنا برحمتك في عبادك الصالحين. اللهم لا إله إلا أنت سبحانك، لا إله إلا أنت سبحانك، إنا كنا من الظالمين، إنا كنا من الظالمين. سبحانك يا عظيم، تعاليت يا رحيم، أجرنا من النار، أجرنا من النار، أجرنا من النار يا مجير. سبحانك يا ودود، تعاليت يا رحيم، أجرنا من النار يا مجير. اللهم أجرنا من النار، اللهم أجرنا من النار، اللهم أجرنا من النار. اللهم أجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم تقبل صلاتنا وتقبل قيامنا وتقبل سجودنا وتقبل ركوعنا وتقبل منا أعمالنا. اللهم هذا الدعاء ومنك الإجابة. اللهم لا تردنا آيسين، اللهم لا تردنا خاسرين، اللهم لا تردنا خاسرين، اللهم لا تردنا آيسين، اللهم لا تردنا خائبين، اللهم لا تردنا خائبين. اللهم أنت ربنا ونحن عبادك، إن تغفر لنا وارحمنا وأنت خير الراحمين. اللهم إنا نسألك باسمك الأعظم أنك أنت الله لا إله إلا أنت، أنت أحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. يا ربنا يا خالقنا يا مالكنا يا رازقنا يا سيدنا، تقبل منا دعاءنا، تقبل منا دعاءنا، تقبل منا دعاءنا برحمتك يا رحيم يا رحمن. اللهم صل وسلم على
نبينا محمد وبارك وسلم وصل على